السلام عليكم، مرحبا بكم على القناة. اليوم فيديو على لي فاكونس تاع الدراري. على بالكم اذا ما عارفين متبعيني من قبل من لي زاني اللي فاتوا، انا دائما نوجد دي زاكتيفيتي للدراري. كل ما يجيو لي فاكونس لازم نوجد لهم لي زاكتيفيتي باسكو سينون الدراري ما يتحكموش في الدار، يقلقوكم وسخي ستريسي. دونك بور ايفيتي كامل هاد لي تروك انا توجور نوجد دي زاكتيفيتي، نوجد لهم حاجات اللي نشريهم بارخص الاثمان. دوك نوريهم لكم كيما معرفه، نتقاسمهم معكم باش نعطيكم دي زيدي. الاشياء الاولى اللي نوريهم لكم هما لي كاي داكتيفيتي اللي يديروا في دولارما 3 دولار. هادو يشد لكم بزاف الوقت، كل يوم تمدوا لهم 2 صفحات 3 منهم وفيهم بزاف. هامليك فيهم ميم ديزاكتيفيتي لداخل، وفيهم لو كولورياج. الكولورياج الطفل يحب لو كولورياج ويشد بزاف فيه الوقت و سا لاموز اي سا ريلاكس لونفون. لازم تهدنوه باش تقدروا يجوز لا جورني تاعو نورمال. هادما هامليك هادوما تاني تاع لو كولورياج. هنوريكم هذا كيفاش. هاوليك en plus cette année عم يقول مدوا لهم ديجا 3 سيمين تاع فاكونس، ماحش يقعدوا 2 سيمين. دونك 3 سيمين بوسيبل يعاودوا يبرولونجيو لهم تاني كيما صرا الخطره اللي فاتت. دونك هاد لي تروك هادوما لي زاكتيفيتي لو كولورياج تاع كامل توسكي حاجه اللي تكالمي الدراري هي اللي مليحه، سورتو كي راح يقعدوا في الدار. حنا عندنا الثلج هنايا، ما عندناش لا فامي، ما نقدروش نريسيفيو وما نقدروش نروحوا. Donc on essaye de faire avec ce qu'on a في la journée باش يجوزوا وقيته مليحه. هادوما تاني سي دي كاي تاني تسيبهم دولار مع 3 دولار، وهذا 3 دولار 50. هدايا تشوفوا كري دي مانيفيك برانسيس. هذا سي دي كرياسيون تاع دي فيتمون هما يلصقوهم، سي دي ستيكرز. وهذا تاني كيف فاشن ديزاينر. انا نوري لكم هادوما كاين، هادوما تاع البنات، كاين تاع الدراري تيبو باتمان سبايدر مان، فيهم دي بيجاماسك، فيهم بزاف لي شوا. انا خديت كل واحد ياخد ولادو وين هما يميلوا واش يحبوا. انا يحبوا بزاف هادو بوبيلول ولي برانسيس. كاين شريط ثاني بون هذا ستيلو عجبني شريتو، شريت لي بريون. شوفوا هادوما لي بريون غير 1 دولار 25 تاني سور دولارما بور لو بريكولاج. خديت هادوما فيهم هامليك العينين، فيهم لي بتيت بول هادوما، فيهم في هاد لو باكي 1 دولار 25 فيه كامل هادو. انا خيرت اللون هدايا الاحمر بالغوز، سي دي نيونس تاع لو روز. انا خديته بالعاني باسكو عندي فكره واش ندير به. كاين في البلو، كاين في البلون، نتوما واش تختاروا. توجور كاين ميم في والمارت لي بريكولاج، ماشي توجور. انا سي فري نروح بزاف لدولارما، مي كاين في والمارت. خديت ثاني نحي هادوما. خديت ثاني لا كول شود، خديت دي باكي كول شود. العام اللي فات في الكونفينمون اللي فات خلاص لا كول شود وما سبتهاش كي عاودت رحت للماغازان باسكو دولار ما يغلقش نورمالمون. خديت هادو دي باتوني بوش نديرو لو تيساج. شحال خديتو 1.25 هادو باش نعلمهم لو تيساج. وكلش كي نسيي ندير دي زاكتيفيتي راح نخلي لكم في ندير لكم، نسي نصور لكم وندير لكم دي فيديو باش تاخذوا افكار. خديت هدايا هاد لا بواط هادي باسكو انا ما عنديش تاع تزيين تاع لي غاتو، ما نديرش بزاف لي غاتو سكري، مي يحبوا هما لي كاب كيك. دوك جربت شريت لهم هادي، دوك نحلها لكم ونوري لكم. هاوليك فيها بتيت سباتول فيها هادوما باش ديروا لو غلاساج وتزينوا لو كاب كيك من الفوق. ماشي حاجه كبيره مي بور لو بري تاعها نورمالمون سا فو لا بين. هذا باش ندير لهم لي كاب كيك وهما يخدموهم. نديروا دي اتeliers دو كويزين تاني في الدار، سا اميوز بوكو لي زونفون.
شريت تاني لا بانتور. عندي اون بواط معمره لي كولور تاع لا بانتور من توت لي كولور. هادو اللي خصو كاين اللي خلاصوا لي باش جبت هادو نشري القريعات هادوما من دولاراما اوسي. هاد القريعات سي د لا بانتور لافابل. هادو انا نوريت لكم بلي نفرغ لهم سوا في لي بود ياغورت سوا تشرو هادوك لو باك ا غلاسون وتواسيلهم شويه اون غوت من شاك كولور باش يلعبوا باش ما يخسروا لكمش كامل لا بانتور. وهذه توجور تخبيوها. هذه بالنسبه لا بانتور. وهذا خديتوه. هادوما سي دي زيمون هامليك دي زيمون يلصقوا اذا كش ما حبوا يخدموا زعما دي بتي تروك ولا ويلصقوهم في الفريجيدير. جو لور لاس لو شوا. وفي كوسكو مازالهم كاينين هادوما لي سي سا فوز انتريس يديروا $9 فيها 50. وشنو مليح فيها سي دي بتيت بواط اوليو هادوك لي غروند بواط. انا هادوك لي غروند بواط ما يطولوليش بزاف نون سولمون يخلوها الدور وتيبس اون بليس ونرميها ولا تالمون كبيره ما يحبوش يقسموها وما تقدرش انا صغيرات تمانيبوليها مليح. مي هادو لي بتيت كونتيتي ملاح للدراري تاع 3 ans 4 ans باش يمانيبوليو لي بتيت كونتيتي. هذه راهي فيها نسنا شحال فيها 28 غرام. هذه واش يليق للدراري صغار. اون بليس هذه ياخذوا غير تعطي لهمش كامل لو باكي بيان سور تعطوا لهم غير لا بتيت بواط هذه وتعطي لك واحد زعما ياخذ اللون اللي حاب وياخذ لا بتيت بواط تاعو ويلعب بها وكي يكمل يرجعها داخل لا بواط واذا خسرها معليش خلاها تيبس. دي فوا يحبوا يخدموا دي تروك ويخلوهم هكذاك ما يحبوش يفسدوهم دونك يبسوا معليش اذا رميتوها غير هكذا. عندكم 50 من توت لي كولور وكاين دي كولور اللي يتعاودوا كيما هنا كاين لو فير. دونك هذا هو راهم مازالوا في كوسكو غير ب$9. وتاني الدراري كي تحبوا يقعدوا ترونكيل وتحبوهم يديروا واش راكم نتوما حابين يفو لي ريكومبونسي. الدراري هنايا ميم في لي زيكول هنا ميم في لي زيكول لي ريكومبونس عندهم لي زوتوكولون لي هادوكم لي زيدوكاتريس لي انسينيون توجور عندهم دي زوتوكولون ويعطوا لهم زعما كي يفرحوا بهم داروا حاجه مليحه يعطوا لهم ان اوتوكولون. والدراري يحبوا بزاف هاد لي تروك دونك انا جي اشتي هاد لي 3 هادوما اللي صبتهم سما عجبوني وتوالموا معاهم هما واش يحبوا. دونك اشاك فوا جو لي ريكومبونس جو سي با اسكو جو في فير ان تابلو كيما مداريا ولي ريكومبونسي فيه ولا نمد لهم لوتوكولون هما يزون لو شوا وين يلصقوه سا ديبون نتوما والخيار تاعكم تاني. شوفوا مع ولادكم اللي كي تشوفوهم داروا حاجه مليحه زعما باغ اكزومبل تقولوا جو سي با انايا خمل لاسيت تاعك دير فرش فراشك عطوا لهم خدمات في الدار ماشي غير تخلوهم يدوروا سي نورمال يتقلقوا. والدراري كي يتقلقوا يستريسيو لي بارون ويبداو غير يصوتيو يساف با كوا فير. دونك هذه لا بات ا مودلي لا بينتور لو بريكولاج لي كاي داكتيفيتي باش يريحوا ترونكيل. والبنات نوريكم لو تروك لو بلو فو اللي صبتو في دولاراما. هاوليك ونه لو بري تاعو هاوليك $4. هذا سي ان بوستر تاع كولورياج فيه 96 sur 180 سنتيمتر يتلصق في الحيط وتعطونهم الدراري يديسينيو يكولوريو لكم فيه كل خطره ياخذوا اون بارتي ويكولوريو سافا لي زاموزي فريمون وشدوا به الوقت. هذا راه وشد لهم شحال هما يلونوا به. دوك نوري لكم كي نلصقوا كيفاش يجي. نتمنى ان الفيديو عجبكم ما تنساوش بارطاجيو وتشتركوا وديروا لايك وما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير ويا من عاش.